إذن نعلن ثلاثاء وفاة الشاعر الفلسطيني الكبير سميح القاسم عن عمر نهز الـ 75 عاما قضى معظم هو في دفاع عن القضية الفلسطينية من خلال قصائده وأعماله الأدبية للإشارة تدهورت حالته الصحية قبل أسبوعين حيث كان يعالجه في مستشفى الصفد في الأراضي المحتلة وتوقعت مصادر الصحافية أن ينقل جثمانه إلى مسقط رأسه في قرية الرامة ليدفن فيها وكان الشاعر والراحل يعالج من مرض سرطان الكبد الذي أصبه منذ سنوات